السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة وصفة نت. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم طريقة تحضير هاد الوصفة الرائعة والفعالة والمجربة لعلاج السعال او البرد في 3 ايام. وصفة امنة للحوامل وكذلك للاطفال الصغار، وهي مجربة 100% ونتائجها مضمونة باذن الله. بالنسبة للمكونات غادي نحتاجو اللفت او الفجل الابيض، القليل من السكر سنيدة أي السكر الخشن، ثم أو العسل. ويستحسن استعمال العسل، يعني إذا كان متوفر عندكم عسل النحل 100% طبيعي أفضل من السكر، لكن إذا لم يتوفر فكذلك الوصفة بالسكر تعطي نتائج جد مذهلة.